الحقيقه لو احنا جينا خدنا المثال ده، او خدنا المثال بتاع اللنج، او مثال بتاع الريسبيراتوري تراكت كله، يعني بعمل الريسبيراتوري تراكت كله اكنه موديل كده، فممكن نمثل الهول ريسبيراتوري تراكت بتو كومبارتمنتس. الكومبارتمنت الاولاني اللي بيمثل لي اللنجز، اللي هي هاي كومبلاينس الفيلاي. الفيلاي طبعا حاجه عامله زي البالونه كده، بتبقى سهله قوي انها تتنفخ، فمعنى كده الكومبلاينس بتاعتها فيري هاي. وجزء تاني عباره عن لو كومبلاينس بروكسيمال اير ويز، يعني بتكلم على كل بقى الحاجات، البرونكاي والتراكيه وكل الحاجات اللي فوق الابر اير واي تراكت. كل الكلام ده الحقيقه صعب ان هو يتنفخ. لو انا بحط عليه بريشر، عمر التراكيه ما هتكسباند، وعمر برضو الحاجات اللي مثلا النيزوفارينكس مثلا او الحاجات دي هتكسباند، فكلها بيبقى فيري لو كومبلاينس. اوكي، في النص بينهم بقى الجزء بقى اللي هو بتاع الريسبيراتوري تراكس، او الحاجات اللي هي البرونكيولز والحاجات دي كلها، في الاخر بتوصل انها تبقى رفيعه قوي، او التراكس نفسها بتوصل للبرانشز بتاعتها انها تبقى رفيعه قوي. فالحقيقه بيبقى في ديلي بان انا اوصل الهواء من هنا لهنا. اوكي، او في معنى صح ريزيستنس جايه لي من ان انا عشان اوصل للالفيلاي لازم امشي في انبوبه رفيعه قوي اللي هي الاند برانشز بتاعه البرونكيولز. اوكي، فلو احنا في الوقت العادي ده، الوقت اللي احنا فيه عندنا مفيش بريشر، البريشر اتموسفيريك جوه وبره، اللي هو اند اكسبيريشن او اند اكسبيراتوري بريشر. اوكي، بيبقى كله زي بعضه، مفيش اي مشكله. وانس ان انا ابتديت احط بريشر بقى، طبعا يعني بحط بريشر من بره اكني بحط نيجاتيف بريشر من جوه، ما تفرقش. يعني ممكن احط نيجاتيف بريشر في المناطق اللي حوالين الريسبيراتوري تراكت، او اكني بحط بوزيتيف بريشر من بره. احنا بالنسبه لنا لو بنتكلم على فنتيليتور، احنا اكشولي بنحط البريشر ده فعلا من بره. لما بنحط البريشر من بره، بيبتدي الهواء اللي موجود عندي يحصل له ان البريشر بتاعه يزيد. النقطه ان هو هيزيد لي في الجزء اللي هو الايه، البروكسيمال اير ويز، الحاجات اللي هي الابر اير واي تراكس والحاجات دي كلها، اللي هي الكومبلاينس بتاعتها قليله. اوكي، بس لسه ما يكونش الكلام ده لحق يوصل لجوه، نتيجه لان انا عندي هنا انبوبه رفيعه جدا جدا جدا، ما بتوصلش الهواء بسرعه من هنا لهنا. فانا هنا رفعت البريشر بتاع ده بسرعه، فما كانش لسه عندي وقت ان الهواء يبتدي يديفيوز من هنا لهنا. اوكي، فبقى عندي ده في بريشر عالي قوي قوي قوي، وهنا لسه البريشر بتاعه معليش. شويه بشويه بقى، وانا على نفس الوضع ده، وانس ان انا وصلت للوضع ده كده، اللي هي البيك بريشر بتاعي، يبتدي بقى الهواء شويه بشويه يديفيوز، عشان يبتدي يتوازن بين كل الكومبارتمنتس اللي عندي دي. بدل ما كان عندي الجزء ده كله البريشر بتاعه عالي وده البريشر بتاعه واطي، لا كله هيبقى زي بعضه دلوقتي، بعد ما الهواء اللي هنا دخل بعد كده ملا هنا. نفس البريشر اللي هنا، اللي هو مش عامل اكسبانشن خالص لهنا، عامل مينيمال اكسبانشن لهنا، بقى عامل يعني ان اللانجز كلها تبقى اكسباندد في الجزء بتاع في الجزء بتاع اللي هو بتاع الالفيولاي. اوكي، فالنقطه ان احنا البيك اللي احنا وصلنا لها، البيك بتاعت البريشر، احنا وصلنا لها اكشولي هنا. اوكي، قبل ما يحصل ان الهواء ده يديفيوز للالفيولاي. اوكي، وبعد ما وصل الالفيولاي خلاص وصل للبلاتو. البلاتو اللي هي البريشر بتاعنا كله في كل الحتت زي بعضيها، وبيفضل كده بقى في مرحله الاكسشينج اوف جاسز بين بين البلاد كابيلاريز وبين الالفيولاي. فده طبعا بيفسر لنا الكيرف، ان اللي هو البيك ريسبيراتوري بريشر بيعبر لنا عن النقطه دي، والبلاتو بيعبر لنا عن النقطه دي اللي هو فيها كل بريشرز كل حته زي بعضها. الجاس اكسشينج اللي بيحصل بين الالفيلاي وبين الكابيلاريز، ده طبعا احنا يعني كنا درسناه في الجزء بتاع الفيزيكس اللي هو في تشابتر 4، لان كان جزء في غايه الاهميه ومعتمد على الديفيوجن. اوكي، وزي ما احنا كنا قلنا قبل كده، الديفيوجن سبيد بتساوي توايس دي في تي. دي اللي هي الديفيوسيفيتي اللي موجوده في الميديم، اوكي، وتي اللي هو التايم، يعني الديستنس اللي هي لو انا بتكلم مثلا على ان انا عندي اكسجين مولكيول مثلا موجود في مكان، وعايز اشوفه هيتحرك بعد زمن مثلا 1 سكند يكون فين. اوكي، فبقدر احسبها بتوايس دي في تي. اوكي، السبيد اوف ديفيوجن ان جنرال معتمده على كذا حاجه. اول حاجه البريشر جريدينت، يعني لو انا عندي هنا مثلا هنا الجزء ده بتاع الالفيولاي والجزء ده بتاع الكابيلاريز، في النص بينهم هو الجزء بتاع الالفيولار ابيثيليوم اللي هو الوول بتاعه الالفيولاي، وهنا الجزء بتاع الكابيلاري ابيثيليوم اللي هو عباره عن الوول بتاع الكابيلاري. ودي بتبقى عاده فيري ثيك، وتبقى ايكويفالنت اكنها ميه بالظبط. يعني كل الوولز دي بتبقى، يعني ما اجي احسب لها مثلا السبيد بتاع الديفيوجن فيها، بعتبرها اكنها ميه بالظبط. اوكي،
فدلوقتي عشان يبقى فيه هواء او فيه اكسجين يتحرك من هنا لهنا لازم يبقى فيه دلتا سي، لازم يبقى فيه يعني concentration difference. لو ما كانش فيه concentration difference مش هيعدي، يعني هيعدي من هنا لهنا ازاي؟ الكونسنتريشن بتاع الجاسس عامه ممكن نعبر عنها بحاجه بنسميها البارشل بريشر. اوكي، لما يكون البارشل بريشر بتاعي هنا عالي وهنا واطي يبقى معنى كده انا عندي هنا كميه اكبر من هنا، فمعنى كده الديفيوجن هيبقى في الدايركشن ده. اوكي، فيعتمد على البارشل بريشر ديفرنس اللي هو بين هنا وبين هنا السرعه بتاعه الديفيوجن بتاعتي. كل ما الدلتا سي كانت اكبر كل ما الفلو هنا كان هيبقى اكبر. الحاجه الثانيه هو الثيكنس بتاع البارير، الثيكنس اللي هنا ده. اوكي، البارير ده زي ما قلت كده هو عباره عن الوول بتاعه الالفيولس والوول بتاعه الايه بتاعه الكابيلاري. في الوضع الطبيعي احنا بنقول ان دي equivalent للميه which is okay. المشكله بقى ان احنا عندنا بعض الامراض ممكن يحصل thickening للوول دي. لما بيحصل thickening للوول دي اكشولي بنلاقي ان يعني معظم الوقت اكشولي هو بيتقضي اصلا عشان المولكيولز بتاعه الاير او بتاعه الاكسجين والسي او 2 يعدوا من هنا في خلال الجزء اللي هو عباره عن الميه ده، لان سرعه الديفيوجن في الميه ابطا بكتير جدا من سرعه الديفيوجن في الايه في الجاسس. اوكي، فمعنى كده بنتكلم على ان احنا عندنا في الجزء دوت لو حصل ثيكنينج للوول ده باي سبب من الاسباب، زي مثلا واحد مدخن مثلا، مدخن بيبقى عندنا فيه مشاكل ان بيبقى فيه ديبوزيشنز هنا على الالفيولار وول او بيحصل ثيكنينج الفيولار وول، فمعنى كده بيحصل لنا بطء في الاكسشينج بين الايه بين الجزء اللي فيه الالفيولاي والجزء اللي فيه الايه البلاد في الكابيلرز. اوكي، الحاجه الثانيه هي السولوبيليتي اوف اوكسجين ان بارير. يعني ممكن البارير اللي في النص ده نتيجه برضو لبعض الامراض ممكن يبقى الاكسجين المفروض ان هو بيجي لغايه الوول دي ويدوب فيه وبعد كده يمشي جوه الوول يديفيوز جوه الوول لغايه لما يوصل الناحيه الثانيه ويعدي بعد كده من الناحيه الثانيه يخش البلاد. لو كان عندي مشكله في السوليبيليتي هنا لاي سبب من الاسباب، لاي مرض من الامراض، يعني بيبقى عندي برضو مشكله ان بيحصل ايه بيحصل عندي برضو تاخير في الايه تاخير في الاكسشينج اوف جاسز بين الايه الالفيولاي والايه والكابيلاريز. لو احنا بصينا على الانيشال كونسنتريشن بتاعنا، الانيشال كونسنتريشن بتاعنا البي او 2 اللي هو البريشر بتاع الاو 2 المفروض ان هو يبقى عالي جدا في الايه في الجزء اللي هو بتاع الالفيولاي، ويبقى قليل بالنسبه لايه قليل بالنسبه للايه للناحيه الثانيه للكابيلاريز. اوكي، يعني اكروس الباوندري دوت هلاقي النقطه دي الاو 2 بتاعي البي او 2 بتاعي عالي والايه والبي او 2 على الناحيه الثانيه بيبقى واطي. اوكي، نتيجه ان انا هنا بعت الفينس بلاد ده بيبقى جاي من الجزء بتاع اللي هو البلاد اللي جاي لي من الرايت سايد اوف ذا هارت، فبيبقى فينس بلاد، فمعنى كده بيبقى الاو 2 بريشر بتاعه قليل جدا. في الاخر خالص بعد ما اخلص ديفيوجن، بعد ما الديفيوجن هنا يوصل للستيدي ستيت، هما الاثنين بيبقوا زي بعض بالظبط. اوكي، ونتيجه لان الاكسجين هنا يعتبر حجمه كبير، انا اكشولي ده مش بيقل كتير، يعني ده مش بيقل كتير عشان يوصل ده بيكبر بيوصل لده تقريبا نفس البريشر اللي هو موجود بره. اوكي، ساعتها بيبقى خلاص حصل الستيدي ستيت ويبقى خلاص حصل كومبليت اكسشينج بين الايه الطرفين دول. طبعا احنا درسنا في الجزء بتاع الديفيوجن في الفيزيكس ان احنا بيبقى الكلام ده بياخد وقت نوصل للستيدي ستيت دي في وقت. اوكي، فعايزين نعرف الوقت ده قد ايه عشان نقارنه بالكاردياك سايكل. فلقينا ان اكشولي الكونتاكت تايم بتاعنا اللي بيبقى فيه عندنا نتيجه للكاردياك سايكل، يعني اللي فيه الاكسجين بتاعنا او الجزء بتاع اللي بيبقى فيه هواء في الالفيولاي قصاد كميه معينه من الدم هنا، بيبقى حوالي كونتاكت تايم بيبقى حوالي 0.75 سكندز، يعني حوالي بنتكلم على 3/4 ثانيه. اوكي، يعني ده بيبقى بروبورشن للكاردياك اوتبوت، كويس، انفرس بروبورشن للكاردياك اوتبوت، يعني كل ما الكاردياك اوتبوت بتاعنا كبر كل ما كان الوقت ده قل. بس في الاتريست لو واحد قاعد اتريست بيبقى الكونتاكت تايم ده بيبقى 0.75 سكندز. عشان يحصل كومبليت اكسشينج بين الطرفين دول، بين الاكسجين اللي هنا والاكسجين اللي هنا، ونوصل للستيدي ستيت اللي هي الفاينل كونديشن اللي هو هنا دوت. اوكي، بنحتاج ربع ثانيه بس، فمعنى كده عندنا سبير نص ثانيه. السبير ده بقى احنا ممكن ده في الاثليتس مثلا ممكن نستفيد بيه، ممكن مثلا في بعض الحالات مثلا لما يكون حد مثلا في مكان مثلا الهواء فيه ثينر، مثلا زي مثلا اماكن اللي في ارتفاعات عاليه بيبقى البي او 2 في الجو في الاتموسفير بيبقى قليل، فمعنى كده انيشال بي او 2 هنا بتبقى اقل شويه، فمعنى كده درايفنج ديفرنس ان بارشل بريشرز بيبقى اقل شويه، فمعنى كده الاكسشينج بيبقى ابطا. في الحالات دي برضو بيبقى عندنا سبير
نص ثانيه بحالها، يعني 3 اضعاف الوقت اللي احنا محتاجينه عشان نقدر في الاخر نوصل للايه، للستيدي ستيت بتاعنا. علشان احنا نادمنستر اكسجين للبيشنت او ندي للبيشنت اكسجين، لازم يبقى في عندنا ديفايس عشان تسمح لنا ان احنا ندخل الهواء ده للريسبيراتوري تراكت بتاع البيشنت. ففي عندنا كذا شكل الحقيقه. اول شكل للحاجات اللي ممكن نستعملها اللي هي النيزل كانيولا. ده الحقيقه ابسط شكل، والميزه بتاعته طبعا بتسمح للبيشنت ان ممكن ياكل ويشرب ما يبقاش فيه عنده مشكله، غير الاشكال التانية الحقيقه. طبعا العيب بتاعه ان هو طبعا ما هواش فيري تايت، يعني معنى ان احنا بندخل هنا اكسجين ممكن جزء منه كبير يبقى لوست. فيعني الى حد ما هو convenient بالنسبه للبيشنت، بس ممكن ما يكونش the most efficient بالنسبه للايه، للادمنستريشن بتاع الاكسجين. في عندنا حاجه اسمها variable performance mask. ده بيتحط على المريض بالشكل ده كده، وممكن ان احنا نقدر نغير الريت بتاعنا من خلال كنترولز بسيطه جدا عليه. ده المفروض ان يبقى تايت بالنسبه للبيشنت على الوش بتاع البيشنت على قد ما نقدر، وفي نفس الوقت يعني المفروض ان احنا نبقى عاملين في حسابنا طبعا ان احنا يعني البيشنت مش هيقدر قاعد بيه طول الوقت، لان هو هيحتاج بعد كده لو هو محتاج ياكل او يشرب او حاجه زي كده هيضطر ان هو يشيله في بعض الفترات. في عندنا نفس النوع هو اللي هو بنسميه variable performance mask with reservoir، اللي هو بالشكل ده كده. الميزه بتاعت الريزرفوار دوت ان هو يعني ممكن مثلا انا بديليفر من هنا كميه اكسجين معينه. لو البيشنت يعني سحب كميه الاكسجين دي، اوكي، وكميه الاكسجين دي خلصت الاكسجين الموجود عندنا هنا، بيبقى عندي مشكله ان البيشنت ما بيلاقيش هواء بعد كده، يعني بعد ما الاكسجين الموجود ده يخلص ما بقاش فيه هواء. فالريزرفوار دوت بيسمح لي ان انا بقدر اخد كميه من الاكسجين ابقى مخزنها هنا فيه، بحيث ان انا لو احتجت اكتر من اللي انا بعمله ادمنستريشن من خلال الاكسجين اللي جاي من هنا دوت، بقدر اخد من الريزرفوار وبعد كده بعوض بعد كده من الايه، من الهواء اللي جاي بعد كده. اوكي. في حاجه تانية بسميها الفيكس بيرفورمانس ماسك. دي بقى بتسمح لي ان انا اعمل يعني بيسكلي اقدر اديليفر يعني كونسنتريشن الاكسجين زي ما انا عاوز بالظبط. يعني ممكن ان انا احدد كونسنتريشن معين، وكونسنتريشن معين ده اقدر اعمله بشكل دقيق، يعني بقدر اوصله للبيشنت بشكل دقيق، وده اللي هو مبني على الفينتوري ميكانيزم اللي هتكلم عليه دلوقتي حالا. الفينتوري ميكانيزم اكشلي هو اللي بيسمح لي ان انا اقدر اعمل يعني ميكسنج للهواء اللي موجود، الهواء الخارجي مع الاكسجين اللي موجود، بحيث ان انا اقدر اطلع نسبه محدده للاير اوكسجين ميكستشر. يعني يبقى عندي اير بالنسبه للاكسجين له نسبه محدده، مش فاريبل كده زي الفاريبل بيرفورمانس ماسك. فالحقيقه الفكره بتاعته ان هو يعني هو ميكانيكال ديفايس اكشولي، ما فيهوش حاجه اي حاجه الكتريكال خالص. هو التصميم بتاعه نفسه ان لما انا بدخل هنا هواء بريت معين، بكريت نيجاتيف بريشر هنا، بيسحب كميه محدده جدا من الهواء من حوالين الايه، من حوالين التيوب اللي في النص دي. ولو انا عليت الهواء اللي هنا بيسحب اكتر برضو، بحيث ان دايما بيبقى الريشيو بتاع ده على الهواء اللي داخل من الجناب دي بتبقى ريشيو ثابته. فكده اقدر اوصل ان انا عندي الريشيو بتاعت الاكسجين للايه، للاير اللي هو بيبقى ميكس معاه بتبقى دايما ثابته. فدي طبعا بنستعملها لما نكون عايزين very particular oxygen concentration ratio، يعني عشان ما يبقاش في عندنا اي اختلافات بالنسبه للديناميك او للفاريبل بيرفورمانس ماسك، ممكن هي تاثر على الطريقه بتاعت